بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اليوم إن شاء الله نبدأ بال TD numéro 2، مازال رانا في l'agro 1. في l'exercice قال لك exprimer la porosité en fonction de volume de vide et la volume total. صح، أولا احنا واش معنى l'exercice؟ واش معنى هي ال porosité؟ احنا عندنا واش يقول لك، هي عندها زوج علاقات. العلاقة الأولى أنها يقول لك volume de vide على volume total fois 100%، والعلاقة الزوجة هي واحد ناقص gamma d على gamma s fois 100%. هو قال لك انطلق من هذا حتى تلحق لهذه، مفهوم؟ صح، نبداو احنا من هذه نجو لهذه. Alors عندنا gamma d واش تساوي؟ Ms على Vt، وهذه واش تساوي؟ Gamma s Ms على Vs. صح، نروحو نكتبو في المعادلة نتاعنا، نعوضو هذه المعطيات. صح، عندنا P يساوي واحد ناقص Ms على Vt على Ms على Vs. في 100% ما نحسبوهاش حنا باش نعاودو نشوفو هاد النتيجة. صح، واش يولي عندنا؟ واحد ناقص Ms على Vt fois هذا المقلوب واش يولي؟ Vs على Ms. صح، يروح هذا مع هذا، واش تولي عندنا العلاقة؟ واحد ناقص Vs على Vt، وحنا راه عندنا Vv. صح، alors ال Vs عندنا حنا في العلاقة تاعنا، عاود نكتبوه هنايا، عندنا ال Vs واش يساوي؟ يقول لك يساوي ال Vt moins Vv. صح، نحطو العلاقة هذه، واحد ناقص ال Vt ناقص ال Vv على ال Vt. صح، هذه راهي كامل قدامها ناقص، شغل كاع كامل ناقص قدامها. صح، alors نقسمو هذه المعادلة، واش تولي عندنا؟ واحد ناقص Vt على Vt، والناقص قدامها الناقص شحال تولي؟ اللي زائد Vv على Vt. صح، Vt على Vt واش تولي؟ واحد ناقص واحد، وهذه زائد Vv على Vt. هذا راح مع هذا، إذا ال P واش يساوي؟ اش بقات لي؟ Vv على Vt. هذه العلاقة اللي قال لي أعطيها لي، يعني خرجت لك بها. هذا واش كاين في التمرين هذا. صح، l'exercice numéro 2 قال لك quelle est la relation de la porosité et l'indice de vide. قال لك ما هي العلاقة بين ال porosité، porosité علاقة نتاعها هي قلنا Vv على Vt، أو خلو هنا هاي fois 100% خلينا منها، أو P يساوي واحد ناقص gamma d ال gamma s fois 100%. صح، و l'indice de vide، l'indice de vide وشنو هو؟ ال e يساوي ال Vv على Vs. وشنو العلاقة؟ 100% نخلوها هنا ما نحسبوش بها كيما هاك. واش العلاقة بين هذه وهذه؟ حنا نشوفو هذه مع هذه، حنا واش نديرو؟ قالك العلاقة واش نديرو؟ نقولو ال P على ال e، نقسمو ال P على ال e ونشوفو كيفاش تخرج. واش يولي عندي؟ ال Vv على ال Vt على ال Vv على ال Vs. صح، واش يساوي؟ ال Vv على ال Vt fois ال Vs على ال Vv. صح، هذا راح مع هذا، واش تخرج لي النتيجة؟ Vs على ال Vt. صح، ال Vs واش يساوي عندنا؟ واش قلنا ال Vs يساوي؟ Vt moins. VB. نعوضو في العلاقة هذه ال P ال E باش يولي عندنا ال VT moins VB على ال VT. نفتحو العلاقة هذه، يولي عندي VT VV VT على VT moins VB على VT. هذه واش تروح؟ VT على VT واحد ناقص ال VB على VT، ال VB على VT ماشي هي ال P. إذا ال P على ال E يساوي واحد ناقص ال P. هذا واش كاين عندنا، هذه la relation في l'exercice هذا.